يقولون سعدون الساعدي زارع شعر، صدق هذا الحكي؟ اخوتي يحمى الله والديكم، من رميت القصة والرمت عندي العقل والرام الراس تكوتك صاير بيه فلك. والله سعدون راسك مو بس ممرم، صاير كأنه لحم بعجينه. اقول لك انت وين؟ شو ماكو؟ شو اخبار القلوب؟ بعده مشتغل عليك طفى؟ شلون القلوب؟ نعمه ابيض مثل هذا بالضبط. لا، اذا القلوب بعده مشتغل يعني امورك ماشية. لقاء العمالقة نزار الفارس وسعدون الساعدي. راضي على الكهرباء؟ ها؟ راضي عليها؟ والله حقيقة راضي عليها. ايامكم زينة، مولدات. انبيرات. متى تحس؟ انبيراتي وتجي ساعتين بساعتين احسن من ماكو. هاي شنو هاي؟ اول مرة نشوف عراقي راضي بوضع الكهرباء. تقول ويلي مثل الناقة عندنا الشمس يمنا التوخ كلش حارة وطبت علي باليافوخ، الظهر ما يطلعون الناس كلها تدوخ، ما مش كهرباء ملينا بالعباس. لا لا، اوقف، ترى اني دخت. هسه انت راضي على الكهرباء لو ما راضي؟ شو قصفتها سعدون؟ بما انه محرم وحفلات ماكو وفلوس ماكو، وين قاضيها؟ محرم دشداشتي السوداء. إيه. بالمجالس لين ما غناني. اذا هيج هاي من الزينات، الله يوفقك. اذا قاضيها بالمجالس، نزار شوية سأله سؤال صعب. خلينا نشوف هذا المقطع. هاي 300 دولار اليوم حتى كفرانه كفر. واحد. نعم، هذا المقطع طق. إيه. واحد ينطيك 300 دولار يكيت وانت قلت على هاي 300 دولار حتى كفرانه كفر. للمزاح. انت هي طلعت لا. ما يرهم مزاح مع رب العالمين. كنا طايشين وكل شيء يطلع من يمنا. زين. كنا ندور طشه. يعني تدور طشه ويا رب العالمين وبعدين تطلع تعتذر؟ خوش لعد. انا قبل فترة حكيت عليكم مقطع وراسلتني بحسابك الشخصي وقلت لي امسح المقطع، انت جاي تطش براسي، يعني ما رضيت على نفسك وقلت لي جاي تسوي عليه هجمة اعلامية. زين، انت ما ترضى واحد يطش براسك، بس من انت تطش براس رب العالمين عندك عادي. والله سعدون، شوف اقول لك شغله، حافظ على نفسك لا ينزلك من الراند جلوز ما ادري شو يسموها ويرجعك للعربانه كنت تدفعها لو عندك مشروع ثاني. اخذ تيك تيك واشتغل بيها. اي. ضل يومي 30 40. اي، اذا تيك تيك يوميا تطلع لك 30 هاي نعمه، بس انت شو لك بهالسالفه؟ عوف الله والتهب بروحك. زين، اقول لك سعدون، بالمناسبة الاغاني حرام، اذا اجاك شيخ وقال لك هاي الفلوس حرام ايش راح تسوي؟ تتبرع بيهن؟ وين توديهن؟ شو ما ولا صار. رجع ربع وعلي. هاي شنو هاي؟ يابا حرام يا معود. اي حرام علي، ما له غرض. والله الظاهر انت قافل سعدون، تتهنى بالفلوس.